شلونكم، شلون صحتكم؟ طبعا اليوم سوق ببيت جدي، لان رحنا لبيت جدي. بيت جدي كله مزارع، وهاي هي الحديقة. وتنسون زر اللايك وزر الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. يلا نبدي بالفيديو. طبعا اسف لان انا غايب عليكم، ما ادري 6 ايام، ما ادري 5. ها خليني اشوفكم الحديقة كاملة. شوفوا موز موجود، كل شي كل شي هسه تريده هنا. طبعا اكو شجر هنا كبيرة مال موز وكل شي. وهسه طبعا لا نطلع نفتر، واكو عنب واكو كل شي. لا منطقة بصلاح الدين هي. ها هسه طلعنا، يا الله. أوه. شوف الشمس، الشمس حارة ضعوا، يعني حتى المزارع شوفوهن، ماكو بيت ما بي مزرعة. طبعا هسه شوي وارجع لكم. طبعا هسه رجعت لكم واشوفكم الاماكن الغريبة العجيبة. هذه تمرة مال النخلة، هذا تين. طبعا شوفوه، هذا التين الاسود. أري باش لقيت شباب، لقيت لي تيناية سودة. طبعا هسه بعدين نرجع لها، لان تعرفون قاعد اصور يعني. هسه شوفوا، يعني ماكو مكان احلى من هذا المكان. سيارة. طبعا شباب هسه شوي وارجع لكم. طبعا هسه رجعنا لكم لان اجت سيارة، فعلا هذا هيجي وقفني. وهسه اوديكم اماكن هواي يعني. ها شوفوا، يعني عندكم دولة جهة، شوفوهم قاعدين يفترون. طبعا هسه شوي وارجع لكم. طبعا شباب هسه احنا دخلنا هنا، شوف بالشجرة ما تبكي، اكو كم دجاجة قاعد تتحرك. هاي واحدة انا لزمها يصمتها بمندي. شباب يعني ما ادري ايش احكي لكم، بس راح نفتر لكم. طبعا انا كنت ابوق بيض. شباب يعني هاي المنطقة اللي انا بيها كلها كلاب. شلون اقول لكم، لقيت كلب هي كبرة هيك هيك بقد بيت، هسه لا نقول درجة بقد بيت. طبعا هسه شوي وارجع لكم. طبعا شباب هسه رجعت لكم، والزبال يفتر ورانا، وهاي ما ادري شنو قاعد اكل، لزق اللي يفتر وراي. طبعا شباب البارحة كان صاير عرس، فما قدرت اصور. هاي ما قدرت اصور لان عرس، لو ما كان اكو عرس كان صارت. لان شنو، على الدنيا عصر يشغلون شنو، يشغلون الدي جي يعني. والدي جي انا حتى الدي جي صادمني والله. هسه شباب لا نروح لكم للبستان، نشوف انه شي منه منه. شباب يعني ها قاعد اصور. طبعا شباب ذاك صديق اذا قاطعني شوية. طب قاعد اصور، ايش بيك؟ هذا متفاجئ ما مصور، هو صح فاتح له قناة بس ما ادري ايش قد مشتركينه والله. ها طبعا شباب هذا يقاطعنا، ما ادري ايش بيه. طبعا شباب هسه شوي وارجع لكم. طبعا شباب هذا اليوم صار لنا بالمشروع، ها نريد نودي هذا لما ونرجع نفتر. باعوله بس يحكي لا يوقع حوت. شو تقول؟ قل لهم ما والله كل شي يحكي هذا مخبل. لا هدوني هدوني. ها. فنجان. قال طبعا هذا اللي ويانا ابو المحل حمدون. والله ذاك الصغير كل شي يفتهم. والله يجي هنا شي. على التيك توك تلقون حساب يوتيوب امير ثمانية. إيه، هذا فاتح لهم على التيك توك، بس ما ادري حتى يقولون، هو يقول قاتل هذا الوحش اللي بالبصرة، لاقي كلب كاتله. واكو كلب يقتل هيك وحش، ويمكن حتى يطلع كلب. والله كان زين. والله هسه ما يطلع كذاب. والله انا كلب، انا كلب. جيب، خليك اكتب لك كلب يردون قتل الوحش. اي ما مو طلعنا، ما طلع لي. ها هذا اكبر شيء كذاب على العالم هذه. والله ايش قد من كذاب هذه. علي وزات، ما وزات. الله، شوفون شوفون، والله حلوات. علي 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 وعلي، حلوات ملونات وزات، ما ادري شو اسمهن بس حلوات حلوات. هذا مال صديقي ذاك، مال حسون صديقي. دخلنا لهذا البيت، هذا البيت اللي بيض، وهسه نبوك لنا بيض على لقينا. ها امير علي موجودين. النفاخ بربع الوحدة هالطولها. وهاي شجرة العيد كريسمس. أيوة. بس ما بيها ثلج. هاك شموا ريحتها، شموها. وهذا اللي يقول مطلعين على اليوتيوب، اللي حخلوا على الشعر ما ادري وين. ها هنا عنب، البارحة بقنا عنقود عنب منه. ها طبعا هسه شوي ارجع لكم. طبعا شباب لقينا مبردة جدتها مصموط. شوفوا شوفوا، والله جدتها مصموط، باقي بيها كل شي ما بيها والله. ودي طبعا المبردة اللي يخلونها بامبو ما ادري شو اسمه. استنوا، محركات واكو طوبات، ودائما هنا بالليل يصمتونا صمت بالطوبة والله. وهنا مكان البيض، بلكت مكان بيضة منا ومنا. ندخل، بس لا مهجور هذا البيت. شوفوا يمكن مهجور. لا لا لا، مبين مهجور للغاية، كلش مهجور هذا المكان، أهجر مكان على وجه الأرض. طبعا شباب لقيت بيضة. شباب هسه تطلع فاضية، شو رايكم نرجع لها بعد كم يوم؟ خليها خليها، ليش احرمها من اهلها؟ والله والله حرامات. طبعا هسه لا نروح لكم بسرعة للبستان. ها علي خلي شوي ونوقع. لا مكان الصعب والناي يمرضوني والله. على هذا. طبعا شباب هسه وين لا نروح؟ لا نروح على السيناية المستودع. هذا المستودع اللي لونه اسود، هسه لا نروح له انا وهذا العقرب. والله من زمان من زمان صار عرس. ها وكان ما اقول لك اشوفه اقول له عقرقي. والله من ذاك العرس اقول له عقرقي عقرقي عقرقي. وشوفوا جيت المبردة الجديدة، طبعا اكيد ما نحكي فيها. الطريق يطول هنا، وهنا يرقصون شوبي. حرامات انا ليش ما صورت لكم شوبي وشلون يلعبون شوبي، بس الدي جي عالي. بس يا خلونا دول اللي قاعدين بالزوايا اللي يشربون نارجيلة يخلونا نصور. ها ودول الناس اللي هواية يظلون يزرطون. ها والله ما يخلونا نصور. وهذا مو فاتح يوتيوب بالقوة صور من دول الناس. ها يا هو ذاك صاحني، اهو ذاك كيار ابو ضرب. رجع نروح. الله آه. نلعب بالصوت. خلينا نروح نفوت جاية. نلعب البيسون. العب هلا هلا تكتوت، التكتوت ايش كبر عليه. هسه راح نروح. هاي انا خاف يطلع عنا عمو فوزي، هو هذا. هاي السياج شايلينه، ماكو سياج والله، كان اكو سياج. كنا الماي يجي الماي بالنار. هم زين، هاي فرصة، هاي الفرصة مالتنا احنا. لا ماكو، لا ما كان اول ما كان موجود السياج ما نقدر، بس هسه ما دوب راح السياج سلم له ما يجي ما يلقاه. هذا التين الاسود بس مو نفس ذاك اللي لقينا واحدة مستوية. عندنا واحد ثاني اسمه لون الوسط. لون شوفوا الوسط. اسمي من صديقنا اجانا ابو زرطة. طبعا لهنا وينتهي الفيديو ومع السلامة. سامح.